خويا الجيلاني. Ça va bien. شحال باقي يا خويا؟ شحال حنا عيينا. معلوم مغرب. خوت خويا الجيلاني اليوم عارض علينا البحر بحال على حسابو الفردوس. مرحبا بك اخويا الحسن. باقا حفظك خويا. باقا 500 متر. 500 متر واخا. ومن خرجنا من الدار نسمعوا الجيلاني 500 متر 500 متر. خليكم معنا اخويا تشوفوا معنا 500 متر شحال باقي عليه. ضربنا 500 متر وباقي ما كاين والو. باقي 200 متر. شحفتونا اخويا. وانت فين هو هذا البحر اهو؟ انت ما قديتي صافي تعرض لينا بشي فلوكه بشي تجي تسقي بشي. شحفتونا اخويا شحفتونا. بلا بوكيه. oui صافي هادشي غدير غتمشي تقرب لينا البحر شوية. درنا اللي علينا. قرب لينا البحر شوية وشو 5 كيلومتر 300 متر وغتجر جر. شوف ها غتصوتوا هي في الانتخابات الجاية. البحر غيلحق لكم حتى للدوار كونوا هانين. يجمعنا ويرجع. لا كاين شي بحر قدك حتى المرشح. اما المور الانتخابات هذا الانتخابات هذا يجمعكم. خوت خويا الجيلاني غادي. oui هادشي الفيرما ديال الحاج. خوت قربنا الفيرما ديال خويا الجيلاني اللي عارض علينا، هي قربنا ليها. مرحبا بكم وكلشي صوت على الجيلاني. شنو هو الشعار ديالك اخويا الجيلاني؟ المغرفه. المغرفه هي ما غتصوتوا حتى حاجة. المغرفه شوف يا اما المغرف ولا الدكاكه، باقي ما برمجناش شنو هي اللي غادا دير هذاك الشيء المزيان. باقي هي ناوي الدكا اخويا، يا اما المغرف يا اما الدكاكه. سير على الله. صافي 6 كيلومتر قربنا اخويا. ها قربنا ضربنا 6 وباقي 6. قرب شو قرب شو 12 كيلومتر. الله يسهل عليكم. ايش قلتي؟ باقي تجبد البحر على فمك. شحال باقي اخويا؟ شحال باقي 6. عينا اخويا. واش باقي تقول لي نمشي للبحر؟ وهذه العرض عارض علينا. ورا الطاكسيات اليوم دير الاضراب مع داك زهر شو هاد الطريق كي داير. شوف خويا الحسن كي ولا شوف. ايه الحسن خارب عمو ياكل هنا. دابا زيد عايش خيي زيد. شي 4 كيلومتر عمي. قربنا. باقي البحر محلول ولا سيادين؟ لا البحر سيادين واخا. غيكونوا حلو.